شحال كان في عمره؟ تسمى اللي كان قادر يخدم على الدار ولا حاجة. يقرا في الاولى ثانوية طاهر. كيفاش دار، حبس قرايه؟ حبس القرايه، ما نقدرش انا نمدلو كل يوم 15 100 ونشري له الكتب ونشري له الكراريس باش يقرا. بني طاهر بطل. ومن جهة خلاف تسمى باش يخدم على الدار. إيه. وفين يخدم في الدار يا بني؟ منين يخرج يشدوه، منين يخرج الرب نتاعو طالع للجبل اللي خلاوه ما يكدروش الخدمة، ما يكدروش، يخافوا من الدار ما يخرجوش. صافي الظروف تاعك كانت صعيبة. كانت صعيبة بزاف. كانوا عندي 5 بنات، دي كبيرة كانت عدات الباك وما داتوش، دي معاها عاودوا وهي ما قدرتش، هي ولا في الدار وانا وليت كي حراج برا نخدم، نخرج ندوح باه نجيب لولادي باه ياكلوا وباه نكريدي صغار. كانت وحده في عمرها 8 سنين، وحده 10 سنين، وحده 11 سنة، ما 13. لا ما الظروف تاعكم كانت صعيبة في هذه. الظروف نتاعنا كانت صعيبة. هذا الطفل دي خرج من الثانوية 21 مارس 80، الطفلة دي زادت صورة 10 أكتوبر 81، الطفل بعد دي وراه 24 جانفي 83، الطفلة 5 أفريل 85، والطفلة زادت وراها 5 ديسمبر 86، والطفلة دي صغيرة 29 ماي 88 راسي، والطفل دي صغير 25 جويي 91. الصايل هادو يكراو باش توكلهم وباش تشربهم وباش تشري لهم الكراريس باش تشري لهم الكتب. يعني ربي ما نقدرش نقولش، ما نقدرش نهضر، يعني ما نقدرش. وهذا هنايا الكنار، هنايا الكنار كاين بزاف الناس اللي داهم كيما هكذا. ها كاينين كاينين. شحال كاينين؟ والله ما نهار هادي هزو الراجل ديالي هزوهم في 13، هزو خوه معاه لوسي، هزوهم في 13، هذا جاري، هزو بزاف. ومن وراهم زادو هزو فيهم بن عمي. ما هزو قبلهم وزادو؟ اه هزو من هزو نتاعنا، كانوا هزو قدام كل عام كيهزو. ما كانوا حاطينكم نتوما هنا ارهابيين؟ ها ها حاطين فينا ارهابيين. وكش ما بانوا مفقودين هادو ولا سمعتوا بهم في بلاصة؟ طلقوا واحد من مع نتاعنا. شكون هو؟ ضلوش محمد. هزوه مع الراجل نتاعي وطلقوا له. واش حكى لكم هذا؟ واش حكى والو، خاف. لحد الان ما حكى ما حكى والو. شنو راح يقول؟ وين داوه ولا حاجة؟ ما كانش، هضرش. هما في هذيك وين داوهم؟ داوهم لاهي عند الباطيمات. كازيرنا؟ هنا تحت الباطيمات كانوا الشطابط يسكنوا تميني. داوهم الكازيرنا تاع الشنابط؟ في الارض، هاو في الارض. اها ومن بعد؟ ايه وغدا شداوهم. وين داوهم؟ داوهم الجيجل، هبطوهم ال secteur، على ال secteur هبطوهم. مش ال secteur وين داهم ولا ما سمعتوش ما بين؟ ما زلناش سمعنا عليهم. شو رايح يقول؟ قتلوهم ما على بالناش، طيشوهم في البحر ما على بالناش، دفنوهم حيين ما على بالناش. المهم داوهم ما زلنا شفناهم خلاص. هضرنا له لهذا الطفل رحنا ليه خاف ما كانش، كان ما على باليش، كان ما شفتهمش. ودي داهم من وراهم طلقوا لهم كامل. بارك الله فيك الحاج.